صباح الفل والهنا والنشاط. مرحبا بكم جميعا في قناة أم هنا. في الفيديو ده هنتكلم عن التصميم الداخلي للمنزل بشكل عام، وازاي التفاصيل الصغيرة ممكن تغير من مظهر البيت بالكامل، وازاي تخلق مساحة تجمع بين الراحة والجمال. بداية كده، ايه هو التصميم الداخلي؟ التصميم الداخلي ليس مجرد اختيار ألوان الجدران أو شراء أساس جديد، هو علم وفن بيجمع بين التخطيط وتوزيع المساحات واختيار الألوان والإضاءة والأساس والديكور. الهدف الأساسي من التصميم الداخلي هو إن المنزل يكون مكان يعكس شخصية أصحابه ويمنحهم الراحة النفسية والجمالية. الألوان ودورها. الألوان هي العامل الأقوى في أي تصميم داخلي. الألوان الفاتحة زي الأبيض والبيج بتدي إحساس بالاتساع والنظافة، والألوان الدافية زي البرتقاني والأصفر بتضيف دفء وبهجة. أما الألوان الباردة زي الأزرق والأخضر بتبعث على الهدوء والاسترخاء. ممكن إن احنا نمزج بين الألوان عشان نحقق توازن بصري وجمالي داخل الغرف. الإضاءة عنصر حيوي في التصميم الداخلي. الإضاءة الطبيعية من النوافذ بتدي روح وحياة للمكان، والإضاءة الصناعية بتنقسم إلى إضاءة رئيسية أو إضاءة جانبية مثل الأباجورات، وإضاءة مركزة مثل سبوتات المطبخ أو غرف المكتب. القاعدة الذهبية هي أن تكون الإضاءة عملية وفي نفس الوقت لمسة ديكور أنيقة. الإكسسوارات والديكورات سواء في المطابخ أو الغرف دي بتدي روح وحياة. فالإكسسوارات هي اللمسة
اللي بتدي روح للمكان، زي مثلا لوحات فنية، صور عائلية على الجدران، النباتات الطبيعية، حاجات الصواني الخشبية، المعالق الخشبية، الصواني المعمولة من الخوص. دي كلها حاجات لمسة جمالية بتعكس الشخصية. برضو الاستعانة بالديكورات الخشبية، ده بيعكس الشخصية وبيدي شياكة وجمال للمكان، وخصوصا في المطابخ. النباتات الطبيعية بتضيف حيوية وانت عايش، وخصوصا لما تكون مع التصميم الخشبي، بيدي شياكة وأناقة وخصوصا في المطبخ. والاستعانة بالسلات الخوص والسلات الخشبية، وحافظة الطعام والأكل الخشبية، حافظة الخبز الخشبية برضو، والأرفف المعلقة الخشبية مع الزرع بيدي شياكة وجمال للمطبخ. اختيار الأساس هو ما يحدد شخصية الغرفة. فمثلا في الغرف الصغيرة يفضل استخدام أساس متعدد الاستخدام، زي سرير يحتوي على مثلا أدراج للتخزين. أما في الغرف الواسعة يمكن اختيار قطع أكبر وأكثر فخامة. المهم أن يكون الأساس متناسق في الألوان وموزع بطريقة لا تعيق الحركة. برضو الاكسسوارات من الحاجات المهمة جدا، زي اللوحات على الحيطة مع الورود الطبيعية أو الصناعية المتاح عندك اعمليه. وهنا حطينا مجموعة من الطابلوهات الجميلة مع الألوان الرائعة اللي بتبعث بهجة في الغرفة. بالنسبة لتنظيم المساحات، التصميم الداخلي لا يقتصر بس على الجمال بل على الوظيفية برضو. حاجات لازم تتوظف في مكانها. لازم يكون لكل غرفة هدف محدد. نقسم المساحات باستخدام نعمل مكتبات أو بار صغير في المطبخ المفتوح، بيدي إحساس بالترتيب وبيحافظ على أماكن التخزين وبيجعل البيت مرتب دايما. المطبخ من الغرف المهمة جدا في البيت، والست البيت بتحس فيه بالراحة دايما، وبتحب تدخل تعمل أكل وهي كده بمزاج عالي قوي. فلازم يكون منظم ومرتب وفي ديكورات ومحدد أماكن لكل حاجة، النباتات في مكانها، وممكن نصنع بنفسنا نباتات زي ما احنا شايفين في الصورة كده. نباتات شكلها جميل قوي بألوان زاهية. الموفات كمان بتدي راحة نفسية. وممكن نخصص سلات كده معدنية نحط فيها البيض بقى نحط فيها، وممكن نعمل السلات دي نعملها للنباتات.
وعايزة أقولك لما التصميم الداخلي بيكون متناسق الواحد بيبقى حاسس براحة نفسية، وبيبقى داخل أي مكان أي غرفة مبسوط. حتى المطبخ بنعمل أكل وإحنا مبسوطين وفي قمة السعادة ومش زهقانين، لأن المكان حوالينا منسق ومرتب وبيعكس شخصيتنا، فبنبقى مبسوطين بالمكان، وبيبقى كل حاجة متنظمة في مكانها. وزي ما انتوا شايفين هنا الزرع زي عباد الشمس بيضفي لمسة جمالية في المطبخ. برضو في المطبخ لما اعمل مساحة كده للكوفي كورنر زي ما احنا شايفين، ده بيدي راحة نفسية، وتقومي الصبح تشربي قهوتك وتعملي في المج المميز بتاعك المتعلق على القضيب اللي فوق ده، سهل في ايدك ان انتي تاخديه، وكل حاجة في متناول ايديكي. ده بيدي راحة نفسية وراحة في عمل القهوة قبل ما تروحي الشغل الصبح. أنماط التصميم الداخلي، هناك عدة أنماط للتصميم الداخلي وكل شخص بيختار اللي يناسبه. فمثلا في تصميم داخلي كلاسيكي بيتميز بالفخامة والتفاصيل المزخرفة، وفي مودرن بيتميز بالبساطة والخطوط المستقيمة والألوان المحايدة، وفي البوهيمي وده بيكون ألوانه زاهية ونقوشه شرقية ويمزج ثقافات مختلفة. في السكندنافي يعتمد على الأبيض والخشب الطبيعي والبساطة. في النهاية التصميم الداخلي هو رحلة إبداعية بتمزج بين الجمال والوظيفية، ولا تحتاج لإنفاق مبالغ ضخمة، بل يكفي ان انت تختاري الألوان بعناية وتوزعي الإضاءة وتضيفي لمسات بسيطة من الأساس والديكور عشان تخلقي منزلا يعكس ذوقك الخاص. إذا عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لايك واشتراك وكومنت حلو منك عشان يوصل لكم كل جديد، وشكرا على المتابعة.